قررت فلة الحصول على رسالة أخيها وسام بمساعدة من الأقزام السبعة، فهاجمت رسوله وهو في طريقه إلى القلعة ليسلمها الرسالة، ولكن وصول جنود زوجة أبيها أفسد كل شيء ما عدا مغامرة قزوم وهو فوق الحصان التي كادت أن تنتهي بأسره، إلا أن فلة أنقذته في اللحظات الأخيرة، لكنه لم يكن فرحا بذلك كثيرا، لأنه لم يستطع أن يحصل إلا على الشريطة الخضراء التي ربطت بها رسالة وسام. كروش قوي ومقدام، وعشبون يعرف بعض أساليب الحيلة، والآن نحن بحاجة إلى ثالث منكم. ترى من سيكون هذا الثالث؟ أنا أنتما مشغولان هذه الأيام بأمور الطبخ والحيوانات، إذن بقي أمامنا شخصان. غضبان لدي فكرة. كما ترى، واحدة حمراء والأخرى بيضاء. تفضل، أيهما الحمراء؟ فوق. بيضاء. خسرت يا صديقي، إذن أنا الذي سيذهب مع كروش وعشبون إلى القلعة. عشبون، قل لي ما حاجتك إلى هذا الكيس؟ لا تتدخل فيما لا يخصك. من فضلكم كونوا يقظين وارجعوا قبل مغيب الشمس، ما نريده هو الرسالة، لذلك لا حاجة بكم إلى أي مخاطرة. من ناحيتي لا تقلق، كما أستطيع أن أطمئنك عن عشبون فثقتي به كبيرة. شكرا كروش. إذن هيا بنا. الاثنتان بيضاوتان؟ الفتاة اختفت، الرسالة كادت تسرق. لقد جاء دورك الآن في العمل، أريد منك هذه المهمة البسيطة. أنت متأكد أن العربة ستمر من هنا؟ أنا لست مراوغا مثلك يا قزوم. ماذا لم أفهم قصدك؟ لقد رأيتك تغش هذا الصباح، صحيح؟ رأيتني إذن؟ أنت مخادع كعادتك دائما. أنا آسف. كروش، قزوم، العربة قادمة، إنها تقترب. أمتأكد أننا سننجح؟ لا تقلقا، بفضل سلاحي هذا سننجح. ها هي وصلت. حالما تتوقف سنقفز إليها. لم تتوقف. ماذا جرى؟ ذرة، لقد وقفت. من هذا الغبي الذي يتسلى بإعاقتي؟ حسنا، لا مانع من أخذها. يا لها من فكرة. أحسنت صنعا، أنت ذكي. لم تعرف عني شيئا بعد. صباح الخير أيها الأصدقاء. إنها كما تعرفون مجرد رسالة لم تكتب بلغة الكلمات أبدا. انظروا، يبدو أنه نهار مشمس. ترى هل نتمكن من إخفاء الحقيقة عن فلة؟ طبخون، صباح الخير. صباح الخير يا فلة. ماذا هناك؟ لا شيء،
اليوم جميل جدا. فعلا جميل. لكن لم أسمع رد قزوم ولم أرى كروش وعشبون ليردا التحية، وكأنهم ليسوا موجودين. ها؟ بالمناسبة كان عرفان يبحث عنك منذ قليل. عرفان؟ نعم، يجب أن تذهبي إليه الآن. ترى ماذا يريد؟ ماذا علي أن أقول لها؟ أولا سأبدأها بقول السلام عليكم. وعليكم السلام. توقفي. هدون. غريب. صباح الخير. أعتقد أن اليوم جميل ورائع. أعتقد أن عرفان يبحث عني، صحيح؟ تتصرفون على نحو غريب. صباح الخير يا فلة. صباح الخير يا عرفان. هل لديك شيء تريد أن تقوله لي؟ أريد منك أن تقرأي لي هذا الكتاب، فقد أصبحت عجوزا وعيناي لم تعد تقويان على القراءة، ومن ثم فإن الآخرين يودون أن تساعديهم في بعض الأمور. أنا أجل أريد أن أعد بعض الطعام، هل ستساعدينني؟ أما أنا فسأنظف العنزة بمساعدتك، لأنها منذ سنين لم تنظف وهذا يؤذيها. أنا سأحتاج لمن يساعدني في قطع الأخشاب. بالتأكيد سأساعدكم. ولكن قولوا أين البقية؟ هناك في الغابة مع العنزتين. يجلبان الحطب. كيف في الغابة ومع العنزتين ويجلبان الحطب؟ لا، ذهبوا إلى المنجم ليعملوا هناك. عفوا، غادروا المنزل باكرا. حسنا، الآن فهمت. أسرعوا، هيا أسرعوا. هيا أقبل. إلى أين نحن ذاهبون الآن؟ في البداية دعونا نلقي نظرة على غرفة فلة. ماذا تفعل يا قزوم؟ هل هذا هو وقت الأكل؟ عشبون، هيا قل كلمة لهذا الصغير. الخبز في هذه القلعة لذيذ كخبز طبخون تقريبا. حقا؟ كروش انظر، ها هو. واحدة، اثنتان. هذا غريب. لقد أضعنا الكثير من الوقت. هيا بنا. كروش انتظر. ربما ضللنا طريقنا في هذه القلعة. من الأفضل أن نترك آثارا في الممرات التي نمر بها. خشة على الجدار بسكين كروش. فكرة عظيمة يا عشبون. فهمت ما تقصد، فعلا عظيمة. انتظر. ماذا تريد أن تقول أيضا؟ يجب ألا نضيع الوقت بتجول لا فائدة منه. من الأفضل أن نبدأ بالطابق العلوي. فعلا أنت ذكي. تبا، من يظن نفسه هذا العشبون قاعدنا وهو ليس سوى نبتة فطر. انتظراني. فلة، ماذا تفعلين الآن؟ أقوم بإعداد وجبة للغائبين. ماذا؟ للغائبين؟ إنهم يعملون منذ الفجر، وربما هم الآن جائعون جدا. لا تقلقي، لا تقلقي يا فلة نهائيا بهذا الشأن، لا تقلقي أبدا. وعندما تجهز الوجبة سأخذها لهم. تظاهر بوجع معدتك. ولكن تصرف بسرعة يا هدؤون. معدتي لا تؤلمني. هل تؤلمك معدتك يا هدؤون؟ هدؤون، هل يؤلمك شيء؟ ماذا أصابك؟ هل تؤلمك معدتك؟ أخبرني. ماذا نفعل؟ إنه في مأزق صعب. ربما هذه أعراض الإنفلونزا. لا، لابد أنه أكل فطرا ساما. ماذا نفعل؟ أحضري بعض الأغطية. حاضر. صدقت. لماذا عزوت هذا إلى طبخي أنا؟ أنا آسف. لا أستطيع تحمل هذا أكثر من ذلك. يجب أن تصبر ولو قليلا، يجب أن تتحمل حتى يعودوا. أرجو أن لا يتأخروا كثيرا.
نجرب ندخل إلى هنا. أعتقد أنها غرفتها. يا إلهي، أعتقد أن هذه هي غرفة فلة. يبدو أن فلة كانت سعيدة في طفولتها. أترون ما حل بغرفتها بعد غيابها؟ ولكني أعتقد أنها لم تكن سعيدة كما تقول. فلو كانت سعيدة لما ذهبت إلى قلعة عمها ولما ذهبت إلى الغابة بعد ذلك. وأنتم تعرفون معاناتها. أجل نعرف. تذكرني صورتها هذه بابتسامتها التي جلبت إلى بيتنا الفرح والسعادة. والآن هل تعتقدون أن الرسالة موجودة هنا؟ هيا نبحث. هيا. هل هناك أحد؟ فلنتوزع كل في اتجاه، ولقاؤنا سيكون في الوقت والمكان الذي حددناه. كيف استطاعوا أن يكتشفونا؟ توقفوا! الحمد لله، إنه نائم الآن. كان الله في عونك يا هدؤون. اصمت. يجب أن نصبر قليلا، فلم يتبقى على عودتهم الكثير. متى يعود؟ توقف! الحمد لله. يا إلهي، هل أنا في حلم أم في علم؟ يا للروعة، يوجد الكثير من الأدوية. كتاب عن الأعشاب ممتع جدا. حسنا، فلأجرب خلطة منه قد تفيدنا في شيء. من هناك؟ لا أحد. ماذا فعلت؟ لقد منعتنا السيدة من دخول هذه الغرفة، ومن يدخلها يقتل. فلأهرب. أضعنا الكثير من الوقت، يجب أن نبحث عن الرسالة. هذا غريب. مقفلة. صاحبة السعادة، من أجل بشرتك كي تصبح ناعمة وشفافة أحضرت لك هذا المسحوق. أنت مخلص جدا وأثق بك ثقة كبيرة. أرجو المعذرة، هناك ضيف أرجو أن تذهبي لرؤيته حالا، وأرجو أن لا يزعجك سؤالي بالانضمام إلي في القاعة الرئيسية. اصمت! أنا هنا من يصدر الأوامر لكم. اطلب من الضيف الانتظار، سوف أسمح له بالمثول أمامي عندما أريد. هناك رسالة ثانية وصلت الآن إلى فلة. رسالة ثانية؟ ضعها في غرفة الجلوس في نهاية تلك القاعة. رائع، من الأفضل أن أذهب وأنقل هذا إلى صديقي كروش وعشبون. ترى أين يمكن أن تكون رسالة؟ ستغيب الشمس عما قريب. أظن أن هذه الرائحة تشبه رائحة العسل. ما ألذها. من هنا تأتي الرائحة. ولكن يجب أن لا أضيع الوقت، لكن الأمر سيستغرق دقائق لأكلها. ما هذا؟ أخيرا جئت يا كروش. إذا هذا أنت يا عشبون.
أنا من أصدر رائحة العسل لأنك تحبها كثيرا. أيها الأحمق، لقد أفزعتني. هل وجدت الرسالة أم لا؟ إذن كل ما بقي لدينا هو قزوم. سأخذ الرسالة المنتظرة أخيرا رائعة. ماذا يفعل طفل في هذا المكان؟ توقف! لن أدع شخصا طويلا مثل هذا يقبض علي أبدا. ما هذا؟ النجدة! توقف! النجدة كروش عشبون، أنقذوني! لا بد أننا أتعبناها كثيرا. من الأفضل لنا أن ننام جميعا. عرفان. لا تقلق. يجب أن تصبر قليلا. يا إلهي، ما يزال يطاردني. توقف! لا توقف. سأمسكه. كروش عشبون، شكرا لكما. من الأفضل أن تكون أكثر انتباها. الرسالة، وجدت الرسالة يا صديقي العزيزين. إنها في غرفة الجلوس هناك في القاعة، سمعتهم يقولون ذلك. هذا رائع. وهل تعرف الطريق إلى هناك؟ وضعت علامات على الجدار، دع الأمر لي. يسعدني المثول بين يدي المرأة القوية، وشكرا لك لأنك سمحت لي بالتعبير عن رأيي في ذلك. كلامك هذا أثمن من هداياك. هذا هو أنسب وقت كي نذهب إلى الغرفة. حسناً، هذا يكفي اليوم. هناك أشخاص ينتظرون. لقد سئمت من سماع التحية نفسها. لقد وصلنا. كروش عشبون، يوجد باب آخر للغرفة. هذا أكثر من واضح، وهو أنني أجمل امرأة في أنحاء البلاد كلها. ما هذا؟ تبا لحماقتك يا قزوم! قزوم، انتبها! أطليا عيناكما فورا! ظهر نور الجوهرة الخفاش. هل عميت حتى تنام في غير محلك؟ لا شك أنها السيدة. الرسالة! رسالة أخرى إلى فلة. بعد محاولات فاشلة ما تزال الرسالة بين يدي الملكة، وهذا ما سيضاعف الأخطار. ترى هل سيستطيع أصدقاؤنا الأقزام الثلاثة تحقيق النجاح في مهمتهم الصعبة هذا؟